Salut les amis, j'espère que vous allez bien. كما تزيتي راكم فيديو جديد. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك في القناه ديالي. تزيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش ابونات تفعل الجرس باش يوصلك ديما جديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلين منكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس الثالث في سلسله تعلم التواصل باللغه الفرنسيه للمستوى المتوسط. الا كنتي اول مره تشوف لا فيديو سي ميو انك ترجع للدروس السابقين، كاين الاول والثاني. اليوم ان شاء الله الثالث. كان النيفو ديالك مستوى او النيفو ديالك او المستوى ديالك مبتدئ، حاول ترجع. راه كاين 31 فيديو، كاين 30 فيديو ديال المستوى المبتدئ وفيديو ديال المراجعه. كلشي كاين في بلاي ليست. غادي تلقى سلسله تعلم التواصل للمبتدئين وراك عليها، ولا سلسله تعلم التواصل للمستوى المتوسط وراك عليها، وتفرج واش ما بغيتي وتبع لي فيديو وقيدهم وتبع النصائح اللي تنقول لك، وان شاء الله غادي تشد لا لونغ فرونسيز وغادي تولي كابابل انك تكومونيكي تو سامبلومون في لي ديفيرونت سيتياسيون د لا كومونيكاسيون. الوغ كيف كنا شفنا في الحلقه الاولى والحلقه الثانيه ولا في الدرس الاول والدرس الثاني، شفنا لي كيستيون. قلنا في لا لونغ فرونسيز فاش نبغيو نطرحوا السؤال ونجاوبوا اغلبيه لا كومونيكاسيون تتكون دي كيستيون اي دي ريبونس. الوغ فاش نبغيو نطرحوا سؤال اغلبيه لي كيستيون اللي تستعملوا سوا دي كيستيون فيرمي اي دي كيستيون اوفيرت. لي كيستيون فيرمي هو اللي كنا شفنا في الدرس الاول والدرس الثاني. اليوم عاوتاني غادي نشوفوا لي كيستيون فيرمي. لي كيستيون فيرمي هو الاسئله المغلوقه. الاسئله المغلوقه ما تيكونش عندك اختيار في الجواب، تجاوبي اما بوي اما بنون، تتعاود هذيك لافراز. يعني زوينه وسهله. غادي نعطيكم كيلكو زيكزامبل، غادي نتوما تخرجوا وتشوف راسك واش وليتي كابابل انك تخرجوا ولا لا، حيت هذا هو اخر فيديو في هادو ديال لي كيستيون فيرمي. باش ابري غادي نشوفوا لي كيستيون اوفيرت. يعني ركز معايا، هذا درس تفاعلي. غادي نعطي دي كيستيون، انت غادي تجاوب، عاد غادي ندير الكوريكسيون. غادي نعطي دي كيستيون، غادي تجاوب، عاد ندير الكوريكسيون. وفي الاخر غادي نعطيكم 3 كيستيون غادي تجاوب عليهم وتخليهم لي في لي كومونتير. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم باش كلشي يستافد. الوغ نبداو على بركه الله. قلنا بان مثلا الا كان عندي بحال هكا، ركز معايا. مثلا تنقول لك فو زافي، تنقول لك فو زافي voyager, vous avez voyagé مثلا à Londres. Vous avez voyagé à Londres. Vous avez voyagé à Londres. سافرت إلى لندن. Vous avez voyagé à Londres. نقدر نسولها بطريقة أخرى، نقول لك avez-vous، تتسمى l'inversion sujet، avez-vous voyagé à Londres. تنقول لك avez-vous voyagé à Londres. Avez-vous voyagé à Londres. سافرت إلى لندن. سافرت إلى لندن. ولا نسول troisième exemple ولا troisième méthode، تنقولوا est-ce que vous avez voyagé à Londres. À Londres. Est-ce que vous avez voyagé à Londres. Est-ce que vous avez voyagé à Londres. هل سافرت إلى لندن. هل سافرت إلى لندن. Alors هاد لي كيستيون هادو سميناهم ce sont des questions fermées. علاش لي كيستيون فيرمي؟ حيت لي ريبونس ديالهم تيكونوا ساهلين، تيكونوا ما تيكونش عندك اختيار، تجاوبي اما بويا اما نون، تتعاود هذيك لافراس. فهمتوني ولا فهمتوش؟ Alors vous avez voyagé à Londres. Avez-vous voyagé à Londres. Est-ce que vous avez voyagé à Londres. فاش تكون عندك دي فراز دي كيستيون يكون بحال هاد الشكل هكا بهاد 3 ديال البنيات، هذا اما سؤال عادي سؤال عادي، وهنا تيكون عندك اسكو، غادي تجاوب بكل بساطه. ما تبقاش تفكر بزاف، خصك تجاوب بكل بساطه. ها الجواب كيفاش تدير بكل بساطه. فو شنو تتولي جو. فو ولا تو تتولي جو. ركز معايا، تولي جو. ركز. ولكن قبل منها انتبه معايا. ها انتما فو شنو تتولي جو. هنا عندي لو فيرب فواياجي. فاش بصرف الباسي كومبوزي. باسي كومبوزي شنو هو لو فيرب اللي هو فواياجي. خصك تولي تتعرف لو فيرب وتعرف فاش. انت فو تتولي جو، ولكن لو فيرب فاش بصرف الباسي كومبوزي. يعني انا فاش غادي نبغي نجاوب، فاش غادي نجاوب في الزمن اللي سولني فيه. انا سولني على الباسي كومبوزي، خصني نجاوب على الباسي كومبوزي. في الباسي كومبوزي تنقول جي فواياجي، tu as voyagé, il a voyagé, nous avons voyagé, vous avez voyagé, ils ont voyagé. alors غادي نقول جي فواياجي، ولكن قبل منها تنقول باغ اكزومبل وي j'ai voyagé à Londres. Oui, j'ai voyagé à Londres. نعم سافرت إلى لندن. نعم سافرت إلى لندن. alors la réponse تكون ساهل. فهمتوا؟ la réponse تكون ساهل، ما تكونش حاجة اللي هي صعيبة. حاول غير تركز لا تكسر. alors oui j'ai voyagé à Londres. نقدر نقول non. هنا النفي. دابا هنا افيرماتيف. هنا غادي نقول je n'ai pas voyagé
à Londres. Non, je n'ai pas voyagé à Londres. يعني سهل. تنتمنى الفكرة تكون عندكم. Oui, j'ai voyagé à Londres. Non, je n'ai pas voyagé à Londres. J'ai parti à Paris, par exemple. فهمتوا؟ alors عقلوا عليها راسكم السهل. هانتوما شنو كي درنا سولنا شنو كي درنا جاوبنا. حاولوا تقيدوا هادو دابا غادي نعطيكم نتوما غادي تبداو تجاوبوا ان شاء الله باذن الله غادي نبدا نعطيكم وقت وغادي تجاوبوا عاد غادي نجاوب انا. يلا حاولوا تقيدوا هادشي باش نمسح هذوك الاسئله ونعطيكم دابا نتوما الاسئله وانتوما تجاوبوا ان شاء الله باذن الله. فاش ديما تشوفوا الاسئله بحال هكا عرف دي كيسيون فيرمي جاوبتي يكون بحال هكا يا اما وي يا اما نو ولا سي في بلاصه وي تنديروا سي. مثلا نعطيكم اسئله اخرى مثلا نخلي هادو مثلا نخلي الكاتب مثلا غادي نقول لك vous avez des enfants vous avez des enfants avez-vous des enfants est-ce que vous avez des enfants est-ce que vous avez des enfants يلا عندك 30 ثانيه جاوبوني فورم افيرماتيف اي فورم نيجاتيف جمله نفيه وجمله عاديه يلا جاوبوني انت vous avez des enfants avez-vous des enfants est-ce que vous avez des enfants هنا لو فيرب اللي خدمنا به هو لو فيرب avoir لو فيرب avoir فعل الملكي حاولوا تجاوبوني نعطيكم السر على هاد الكيستيون هادو vous avez des enfants avez-vous des enfants est-ce que vous avez des enfants يلا عندكم 30 سكوند حاولوا تجاوبوني على هاد الكيستيون هادو اللي سولتكم ركزوا شويه ويجيكم سهل ان شاء الله باذن الله ركزوا ويجيكم سهل ان شاء الله باذن الله الوغ نجاوبوا عليه مثلا فو شنو تتولي جو هنا عندي لو فيرب افوار جي tu as il a nous avons vous avez ils ont alors غادي نقول oui j'ai des enfants tout simplement ما كاينش حاجه اللي صعيبه oui j'ai des enfants فهمتوا نقدر نقول non non je n'ai pas des enfants ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه واش فهمتوا واش هادشي ساهل هادشي صعيب ماشي صعيب ساهل alors oui j'ai des enfants non je n'ai pas des enfants يعني ساهل ماشي شي حاجه اللي صعيبه يعني لي كيسيون فيرمي ساهلين تقدر اي واحد فيكم يجاوب خصو غير شويه ديال التركيز وشويه ديال الفوكابولير حاولوا تركزوا حاولوا تقيدوا هادشي نعطيكم عاوتاني دوطخ اكزامبل عاوتاني ونخرجوهم كلنا حاولوا تقيدوا هادشي ونشوفوا دوطخ اكزامبل ان شاء الله باذن الله نتمنى لكم تكونوا قيدتوا نمسح هادشي عاوتاني مثلا نبدل لكم ركزوا معايا عاوتاني في هاد الكيس دابا نبدلو فو ونديرو تو مثلا غادي نقول لك tu as regardé le match hier tu as regardé le match hier شفتي الماتش البارح tu as regardé le match hier ولا غادي نقول لك as-tu regardé le match hier as-tu regardé le match hier ولا غادي نقول لك est-ce que tu as regardé le match hier est-ce que tu as regardé le match hier alors trois questions هما نفس المعنى غادي نقول لك tu as regardé le match hier as-tu regardé le match hier est-ce que tu as regardé le match hier شفتي المقابله البارح واش شفتي المقابله البارح يعني كلهم هذه فاش علاش تنهضروا شنو تتولي لي جو بارفي هنا لو فيرب شنو هو لو فيرب regarder فاش في الباسي كومبوزي الوغ خصك تجاوب وغادي تتعاودها فهمتوا يعني ساهل حاول عندكم 30 ثانيه حاولوا تجاوبوني عليهم نعطيكم 30 ثانيه حاولوا تجاوبوني عليهم وخليوا لي جاوبوني عليهم ونشوفكم واش نجاوبوا ولا لا حاولوا تجاوبوني عليهم tu as regardé le match hier as-tu regardé le match hier est-ce que tu as regardé le match hier جاوب ديالها بسيطه هذه دي كيسيون فيرمي الجواب ديالهم بسيطه جدا يعني وقتاش ما يطرح لك شي سؤال بهذه الطريقه هذه سواء خصك تولي تعرف غير الزمن المناسب دابا هنايا شفنا في الباسي كومبوزي يعني الجواب ديالي غادي يكون في الباسي كومبوزي مثلا نديرو وي tu as شنو تتولي جي oui j'ai regardé le match oui j'ai regardé le match
oui j'ai regardé le match oui نعم شاهدت المقابلة بلا ما نقول oui j'ai regardé le match hier بلا ما نعاود هذاك hier oui j'ai regardé le match إلا بغيت نفي غادي نقول له non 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 je n'ai pas regardé non je n'ai pas regardé le match لا لم أشاهد المقابلة يعني ساهل حاولوا الله نخليكم تقيدوا هذا الشيء ونعطيكم دابا 3 كيسيون غادي تخليوهم لي في لي كومونتير في الاخر ديال الفيديو هذا فاش تهبطوا لي كومونتير ديال الفيديو وكتبوا لي ريبونس ديال هاد اللي غادي نعطيكم دابا ان شاء الله. تتمنى ان الفكره تكون باتكم حاولوا تقيدوا حاولوا نشرح لكم بواحد السلاسه بواحد البساطه باش ان شاء الله كلكم تستافدوا. هذا هو الاخر في لي كيسيون فيرمي. ابري غادي نشوفوا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه لي كيسيون اوفيرت الاسئله المفتوحه تستعملوا دي زوتي تستعملوا ادوات ديال الاستفهام. هذوك الادوات ديال الاستفهام غادي نخدموا كل اداه غادي نقدروا نديروا فيه تقريبا 2 حصص 2 فيديوهات في كل اداه باش ان شاء الله نديروا كاع الادوات وتولي كابابل ان شاء الله انك تكومونيكي تو سامبلومون في لي ديفيرونت سيتياسيون ديال لا كومونيكاسيون. معني غير تبارطاجي لا فيديو مع لا فامي ديالك لي زامي ديالك في لونطوراج ديالك باش كلشي ان شاء الله يستافد. كلشي بغينا كلشي يستافد ان شاء الله باذن الله. الوغ غادي نمسح هذا الشيء هذا وغادي نعطيك دي كيسيون هادو غادي تجاوبني عليهم كيف قلت لك في لي كومونتير وما تبخلوش عليا في لي كومونتير ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم بسميتو بلي لايك بيان سور فهمتوا بلي لايك بالبارطاج حيت ندير واحد لي فور نتمنى اني نوصل او ماكسيموم الماكسيموم دي جون وكلشي ان شاء الله يبروفيتي من هاد الفيديو هادو. ركز معايا غادي نقول لك مثلا غادي نسول غادي يسولك غادي يقول لك tu es content ما نشرح لكمش بالعربيه tu es content انت خصك تعرف اين فعل خصك تعرف اين فعل وفي اين زمن. مثلا سولتك tu es content خصك تعرف هذا اين فعل واين زمن. مثلا غادي نسولك عاوتاني غادي نقول لك as-tu des frères ولا غادي نسولك est-ce que مثلا هادو est-ce que tu as visité Marrakech يلا هادو ce sont des questions اللي هو سامبل. tu es content as-tu des frères est-ce que tu as visité Marrakech. هادو ce sont des questions اللي هما سامبل غير باش نشوفكم واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. يعني الا قدرتي تجاوب على هادو راك فهمتي هذوك الحوايج. ما بغيتش نعطيكم اسئله اللي صعاب واخا هكاك تمشيو دقه بدقه باش ان شاء الله تشدوا لا لونغ فرونسيز اي سيرتو لا كومونيكاسيون. كان معكم زينتي لا امل نلقاكم في فيديوهات جايه في الدور الجايه تنقول لكم السلام عليكم.